يا اخي علاء وين علاء؟ يونس محمود. يونس، اي صح، يونس احنا نسميه. يعني يونس محمود احنا جاب لك نسميه كاس آسيا. انا أنت حاكيك. فوز. انا اخوي، احنا نسميه يونس الهارف الذيب. عفوا. يعني احنا يونس، لا، يونس هو يعني ما لا كريم. لا، زين ومرتب، لا. هم الشباب كلهم ما نكتب. لا، مثل هسه علاء عبد الزهرة ومثنى ذولا، احنا يعني وين الاصالة العراقيه؟ يعني شو مربي الشعر يا اخي؟ شو مربي؟ هاي بعدين انت المدرب جايبين مدرب اجنبي. يا أخي. طبوا له 11 لاعب، شنو 11 يا لاعب؟ اخي هي موضة عندنا احنا. شنو موضة؟ كم يعني كل الشباب. اخي شنو، عوف الشعر، الساعة هاجيك على المدرب، انت لا تقلب، روح مع الوالد. طب له 11 لاعب يا اخي، قلهم 11 لاعب، قلهم 11 لاعب، طب له 12، طب له ابو 14. جاسم، ابو جاسم، وقف. يا اخي. يا اخي ما يصير، ما يصير. وين اكو والله جاي نحرق. لا، لا. يا اخي والله يا صراحة حرقان. طب له 15 لاعب، طب له 14، جولشي انا اخلي بالجول، جولشي مو جولشي واحد. أنت مو عمي عم هسه حديقة هالقد مخلي اربع حراس، اربع حراس بحديقه. حديقة كبيرة بس هاي ساحة. خمس طوبات، خمس طوبات، خمس طوبات. اليابان الغولة، اليابان غولة باكر. يا اخي انت فريق. أقول لك، شنو؟ الباصات هاي شورتاتهم ما نريدها، الباصات ما نريد، نريد سراويل، عوايل تتنوع. وين اكو هيك حكي؟ لا، نريد سراويل، احنا جايين. جايين احنا عارفين. وين اكو إيه، انت من الساعة تقول اريد عمو أريد بابا. عمو بابا مدرب يعني يرجع. عمو بابا هو كان يلبس الشباب كلها. لا لا لا. عمو بابا قال لكم اعلام علي. لبسان اعراض لبسان. قالوا ميت، كذب، ما ميت، كذب، ما ميت. ما عدل. طلعوه لا لا لا، عدل عدل عدل. ملعب الشعب يا لا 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 لا. ملعب الشعب باني الطابوقات يقولوا لك حتى تحكي الصديق. الشيخ لا طلعوا. عمي عم بعد الشباب، بعد الشباب، عمو بابا ترى عدنان درجال رجع شو ملعب على عدنان الخيمة. درجال غير جاي يدرب قطر. يا اخي عوف قطر، نعطيه فلوس، شنو قطر يا اخي؟ نعطيه يلعب لنا. هاي راضي الشيشن وين راح؟ عمو بابا وين راح؟ هسه تقول له ميت، عمو بابا يموت، تحكي صديق كذي. خويا هسه احنا ما نطول عليه، باكر طب له جولشين ثلاثة على مو يسدون شو اسمه، ماكو ننزل بسلاحنا وين على الوالد اللي يجب على المنتخب. مو وضعية والله مو. شنو مو وضعية من جانبكم انتم؟ تكونكم دينارين. يعني ضمنتكم. اللعبة حتى لو عندك بالعراق تقدر مثلا انت تقول انقذ وين اسلحتك. الإشكال؟ وين وشو شيوخ عشائر وين؟ تودون شبابكم. قطر ما نروح له، خلها احنا ببالها. ودينا قوامه. أنا بعد كنا نروح. نقامه. قام ذا ما يجرى. قام. هو فايز شكو يريد يجينا، واستراليين ترى كيكيه استرال، ما تقدر نلعب لهم سمو. احنا بس انا قلت لك السراويل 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 السراويل، فشل عيب عوايل.